Bismillahirrahmanirrahim. Bonjour tout le monde. Alors aujourd'hui, on va traiter les critères du choix d'investissement en univers certain. On a dit que on a des critères de choix d'investissement dans un avenir certain et on a des critères de choix d'investissement en avenir incertain ou bien aléatoire. Et des autres critères pour choisir entre deux investissements dans un avenir risqué. دابا شنو الفرق ما بين افونير سيرتان و افونير الياتوار و افونير ريسكي؟ في لافونير سيرتان حنا متاكدين من لافونير، يعني دي بريفيزيون اللي كنحطو راه متاكدين منهم، يعني كاين احتمال كبير انه داك الشيفخ دافير اللي حاطينه حنا غيكون هو هذاك او لا قريب ليه. في افونير انسيرتان حنا ما متاكدينش من المارشي، ممكن يكونوا فيه تغيرات كبار ما غيكونش داك الشيفخ دافير. كنخدموا des autres critères. Alors on commence. Ces méthodes considèrent que le cadre de décision est reconnu et que l'avenir est prévisible. حنا في هاد لي كريتير دو شوا دانفيستيسمون اون يونيفير سيرتان عارفين، كنكونوا متاكدين بلي الكادر ديال الديسيزيون معروف و لافونير بريفيزيبل، راه حاطين دي بريفيزيون لافونير. Elle compare la dépense initiale aux recettes attendues dans les années à venir. حنا في هاد لي كريتير دو شوا دانفيستيسمون كنقارنوا ما بين ديك لا ديبونس اللي غنحطوها في الانفستيسمون، ديك لا سوم ديال لارجون اللي كنحطوها في الانفستيسمون اللي غنانفيستيو بها، ولي روسيت اللي غيجيب لنا هاد البروجي في دي زاني افونير. هادو هما لي كريتير. هاد الشيء باش غنبقاو نخدموا، غنحطوا الانفستيسمون ونشوفوا كل عام شحال غيجينيري لنا، سيتادير لي كاش فلو، وغنقارنوا ما بين داكشي اللي انفيستينا وداكشي اللي غيجيب لنا كل عام ونشوفوا واش رابحين ولا خاسرين. Mais cette comparaison doit être se faire à la même date, en général à la date zéro. ولكن في الاشكال اللي كاين هو حنا غنانفيستيو في هذا العام وخصنا نديرو الكومباريزون هذا العام، يعني مازال ما دازتش لا ديوري دو في باش نشوفوا لي شيفر دافير. غنديرو لي شيفر دافير او بيان لي كاش فلو اكtualisé اللي حاطين حنا دي بريفيزيون اللي كنفترضوا ممكن اننا نجيبوا دوك لي كريتير دوك لي كاش فلو ونقارنوهم مع الانفستيسمون انيسيال ونشوفوا واش داكشي واش رابحين ولا خاسرين. لا تكنيك داكtualisation كنخدموا باش حنا نحطوا دي بريفيزيون ديال من دابا 5 او بيان 6 غنحطوا غنخدموا لا تكنيك داكtualisation. هي واحد تكنيك تراديكسيون ايكونوميك ديال الفالوريزاسيون ديال البريزون بارابور او فيتور. شنو permettre de quoi? Elle nous permettra notamment de comparer des projets d'investissement à durée de vie différente. حنا مجرد كنقارنوا ما بين لي بروجي d'investissement بهاد لا تكنيك ديال لاكtualisation، وغنبقاو نخدموا ديما بواحد لوطو اللي هو لوطو داكtualisation وكيتسمى عاوتاني لو كود كابيتال. est un taux qui correspond à la rentabilité attendue par l'ensemble des apporteurs de fonds. هاد لوطو داكtualisation اللي غنبقاو نخدموا به هو داك لوطو ديال الرونتابيليتي اللي كيتسناو هذوك الناس اللي جابوا لنا الفلوس، c'est-à-dire les actionnaires ou les créanciers de l'entreprise. On passe pour le premier critère de choix d'investissement dans un univers certain, اللي هو la VAN, la valeur actuelle nette. شنو هي هاد la VAN؟ Elle est égale à la différence entre les flux nets de trésorerie actualisés sur la durée de vie d'investissement et le montant du capital. هاد la VAN هي الفرق ما بين داكشي اللي غيبقى يجيب لي البروجي شاك اني على لا دوري دو في ديالو. من دابا مثلا انا غندير انفستيسمون على 5 غنبقى نجيب كل عام شنو غيجيب لي لانفستيسمون وناكtualiser داك المونطون الكاش فلو وناكtualiser ونجمعهم كاملين وغنقص منهم لانفستيسمون انيسيال اللي حطيت في العام الاول وغنشوف انا واش رابح ولا خاسر. دونك لا فان ايت ايغال كنقص premièrement l'investissement initial اللي حطيتها انا في فلوس اللي درت l'investissement داك المونطون كنقصو كامل l'investissement initial. فهاد l'investissement initial c'est le capital investi كما قلنا في الفيديو الفايت. لو كابيتال انفيستي
كيكون فيه البي اف ار، كيكون فيه لي كو ديال المونتاج، اللي كيكونوا فيه جميع لي فخي ديال لاكيزيسيون كيكونوا مع مع البري داشا او لا لاكيزيسيون. ملي كنحيدوا المونطون ديال الانفستيسمون او الكابيتال انفيستي كنزيدوا لي كاش فلو اكطواليزي لي كاش فلو كنديروا لهم لاكطواليزاسيون باش من طو هو لوطو داكطواليزاسيون اللي كيتسناو لي زابورتور وكيكون عندنا كوم دوني. ملي كنحطوا دي كاش فلو كونستانت سيتادير انا عندي لا ديوري دو في ديال الانفستيسمون 5 ans وعندي دي بريفيزيون كو شاك كو لي كاش فلو غيكونوا كونستون. لا فان هي moins l'investissement initial plus le cash flow, c'est-à-dire à la constante, c'est le même cash flow pour la durée de vie complète. Fois 1 moins 1 plus T os moins 1 à la T. هذه هي la relation ديال الكاش فلو كونستون. ملي كيكون الكاش فلو كونستون كنطبقوا هذه القاعده. وملي كيكونوا دي كاش فلو فاريابل يعني انا داكشي اللي غنجيب العام الاول مختلف على داكشي اللي غنجيب العام الثاني مختلف على داكشي اللي غنجيب العام الثالث عنده لا ريلاسيون ديالو. يا ما هي لا فان كتساوي كنقص لانفستيسمون انيسيال وكنزيد لا سوم من 1 ايغال 1 جيسكا ان ديال الكاش فلو فوا 1 بلس تي على بويسونس موان اي على حسب. الا كان عندي العام الاول غندير موان 1، العام الثاني غندير موان 2، العام الثالث غندير موان 3، العام الخامس غندير موان 5. وهاد لوطو داكطواليزاسيون كيكون عندنا دوني. هاد لا سوم يعني انا غندير موان لانفستيسمون انيسيال بلس كاش فلو ديال العام الاول فوا 1 بلس لوطو داكطواليزاسيون لا بويسونس موان 1 بلس الكاش فلو ديال العام الثاني فوا 1 بلس لوطو على بويسونس ان موان 2 بلس الكاش فلو ديال العام الثالث فوا 1 موان تي لوطو داكطواليزاسيون على بويسونس موان 3 تال نسالي لا ديوري دو في لو نومبر داني اللي كتعطينا في لا ديوري دو في. هاد لا ريلاسيون اي كتكون هي لانفستيسمون انيسيال اللي حطيناه لو كابيتال انفيستي في لا بروميير اني. و ان هي لا ديوري دو في ملي كنقولوا من اي ايغال 1 جوسكا ان سيتادير لا ديوري دو في و تي لو طو داكطواليزاسيون. La vanne mesure l'avantage absolu susceptible d'être retiré d'un projet d'investissement. هاد لا فان كتحسب لنا مجرد داكشي اللي ممكن انا نستافد من واحد البروجي درت فيه لانفستيسمون. سيتادير كنقص لانفستيسمون الاولى وكنزيد دي كاش فلو اكطواليزي وكنشوف شحال رابح من داك البروجي. فاش غتفيدني هاد لا فان؟ فاش غتفيدني؟ elle constitue un critère de rejet d'investissement pour tout projet dont elle est négative. الا كانت عندي لا فان نيجاتيف غنرجوتي البروجي. علاش؟ حيتاش غيكون لانفستيسمون كبر من لي كاش فلو وانا درت واحد لانفستيسمون ولا ديوري دو في تسالت ديال البروجي وانا مازال خاسر مازال ما رديتش الكابيتال. ما يمكنش ندير لانفستيسمون، ما غنديرش لانفستيسمون. دونك باش ندير واحد البروجي وباش نقول ان بروجي اي رونطابل خصني نلقى لا فان بوزيتيف. دوزيامون un critère de sélection entre deux projets. كنديروا لو شوا entre deux projets كما قلنا في الشابيتر غنديروا شوا. هنا لا فان كتخلينا نديروا شوا entre deux projets. علاش؟ باش من المعيار لا فان كناخذوا لا فان البروجي اللي عنده لا فان لا بلو فورت اللي عنده لا فان لا بلو الفي سيتادير انا كنربح فيه بزاف كيكونوا لي كاش فلو اكطواليزي كبر من لانفستيسمون انيسيال بمونطون كبير كناخذ داك البروجي وندير فيه لانفستيسمون. يعني هذا الشيء فاش كتفيدني لا فان. ندوزو للدوزيام كريتير اللي هو لو تير لو طو انترن دو لا رونتابيليتي. شنو هو هذا لو تير؟ لو طو انترن دو لا رونتابيليتي اي لو طو بور لوكيل لا فان لا فالور اكطوال نت اي نول. هو داك لو طو اللي كتساوي فيه لانفستيسمون كتساوي لي كاش فلو. لا فان كتساوي صفر c'est-à-dire moins l'investissement plus les cash flow actualisés est égal à 0. La vanne كتساوي صفر كتعني لنا l'investissement كيساويو les cash flow actualisés. هي هادي l'investissement كتساوي la somme depuis 1 égale à 1 et égale à 1 jusqu'à n ديال les cash flow actualisés غيساويو لنا l'investissement
la vanne est égale à 0. هذا هو لو تير، هذا هو لوطو انترن دو لا رونتابيليتي. هذا الشيء كنحسب لوطو باش ملي كيكون هادو متساويين. C'est l'auto qui égale le montant de l'investissement et les cash flows induits par le même investissement. Le tir, le tir, c'est un critère de rejet pour tout projet dont le tir est inférieur au taux d'actualisation. أنا كنحسب l'auto pour lequel la vanne كتساوي 0. هذاك هو لو تير، هذاك هو لوطو انترن دو لا رونتابيليتي، هذاك هو لوطو باش كنرد انا فلوسي من لانفيستيسمون، سيتادير كتسالى لا ديوري دو في كنكون رديت فلوسي. ويلا لقيت داك لوطو سيتادير لوطو انترن دو لا رونتابيليتي صغر من لوطو داكتواليزاسيون كنروجيتي البروجي. امتى كنروجيتي البروجي؟ ملي كنلقى لوطو انترن دو لا رونتابيليتي انفيريور او طو داكتواليزاسيون. وملي كنبغيو نديرو شوا اونتر دو انفستيسمون او بيان دو بروجي كناخدو البروجي اللي عنده لو تير لو بلو إلفي. دونك الا بغينا نختارو اونتر دو بروجي كناخدو اللي عنده لا فان لا بلو إلفي وكناخدو اللي عنده لو تير لو بلو إلفي. هادو هما جوج ديال لي كريتير، لا فان اي لو تير. دابا غندوزو للتخوازيام بروجي اللي هو troisième critère, pardon, c'est l'indice de la profitabilité. Profitabilité. Elle mesure le profit induit par un dirham du capital investi. L'indice de la profitabilité, elle mesure le profit induit par un dirham. أنا كنحسب شنو هو البروفي اللي غيدخل لي un dirham du capital investi. Elle mesure l'avantage relatif susceptible d'être retiré d'un projet d'investissement. شحال غنربح من واحد البروجي. Elle constitue un critère d'investissement, un critère de rejet de tout projet dont l'indice est inférieur à 1. أنا une fois نحسب l'indice de la profitabilité ونلقاه صغر من واحد كنرجيتي داك البروجي. Je rejette le projet pour lequel l'indice de la profitabilité est inférieur à 1. Pour les deux projets, باش ندير choix entre deux projets sera donne l'indice profitabilité le plus élevé. كذلك هنا كناخذ اللي عنده l'indice de la profitabilité le plus élevé, c'est-à-dire الكبير فيهم. علاش؟ حيت هو اللي غيكون البروفي ديال شاك درهم دو كابيتال انفيستي le plus élevé. انا غناخذ داك البروجي اللي غنربح فيه من شاك درهم لواحد لا فالور كبيره، هو اللي غناخذه اللي عنده l'indice de la profitabilité le plus élevé هو اللي غناخذو. شنو كيساوي هذا l'indice de la profitabilité؟ كناخذ لا somme des cash flow actualisés من I égale à 1 jusqu'à N وكنديفيزيهم على l'investissement. إلا كانت inférieur à 1 je rejette le projet. وإلا كانت plus de 1 راه البروجي rentable. وإلا كانت est égal à 1 projet nul ماشي rentable ما غنربحش فيه وما غنخسرش فيه. Le quatrième critère c'est le délai de la récupération du capital investi. من السمية غنشوفوا le délai de la récupération du capital investi. شنو هي لا ديلي؟ لو ديلي باش نرد انا دوك الفلوس اللي حطيت. انا عندي غنعطيو مثال، عندي واحد الانفستيسمون غندوز فيها 5 ans، لا ديوري دو في ديالها 5 ans. الا لقيت باللي ما غنرد فلوسها حتى ل 6 ans وحتى ل 6 سنين عاد غنرد فلوسها وانا 5 سنين غتسالى لا ديوري دو في، ما غنديرش فيها الانفستيسمون. دونك حنا في هذا الكاتريام كريتير غنبقاو نحسبوا شحال خاصني من سنه لو ديلي باش نرد الكابيتال انفيستي، وخصها ضروري تكون inférieure à la durée de vie. Elle correspond au bout duquel le montant cumulé de cash flow actualisé est égal au montant du capital investi. كنحسب شحال هو الديلي اللي غنرد فيه الكابيتال انفيستي، كنجمع لي كاش فلو كندير لهم لاكتواليزاسيون اكتواليزي جاكتواليز شاك كاش فلو شاك اني وكندير لهم لا سوم وغنشوف من ديلي شحال خاصني ديال لو ديلي باش يساوي الكابيتال انفيستي. سي لو ديلي لو بلو كور بوسيبل. شوف ملي غنبغي ندير لو شوا اونتر دو بروجي، غناخد اللي غنرد فيه الفلوس ديالي في اقل ديلي ممكن.
اقل ديلي. انا باغي نرد، شوف انا باغي نحط واحد الانفستيسمون على 5 ans وغنرد فلوسي على عامين، وديك 3 سنين نبقى فيها غير كنربح مزيان. الا كان واحد البروجي غنرد فيه فلوسي على عامين ونربح فيه 3 سنين، وكان واحد البروجي في المقابل ديالو غنرد فلوسي على 4 سنين ونربح فيه عام، فضروري غناخذ اللي عنده اقل ديوري، اقل ديلي بوسيبل، اللي هو اللي عنده 2 ans délai de récupération de capital ديال 2 ans le plus court possible. اقل délai de récupération ديال الكابيتال investi كناخذ داك البروجي. Il constitue un critère de rejet de tout projet dont le délai de récupération est supérieur à la norme fixée par l'entreprise. أنا حاط واحد البروجي ديال l'investissement ديال 5 ans. investissement la durée de vie ديالو 5 ans، ولقيت بلي ما غنرد الكابيتال انفيستي حتى 7 ans. ما يمكنش ندير لانفستيسمون حيتاش غنبقى خاسر، غتسالى لا ديوري دو في ومازال ما رديت فلوسي. Au niveau de la comparaison entre deux projets, mais quand on compare entre deux projets, on sera retenu celui dont le délai de récupération est le plus court. Quand on a le plus court, l'utilisation de durée, délai de récupération de capital en tant que critère de sélection n'est valable que pour les projets à durée de vie identique. أنا كنختار ما بين les durées ما بين لي بروجي. شوف ما يمكنليش ندير سيليكسيون ما بين دو بروجي الا كان عندهم واحد دوري دو في ايدونتيك. ما يمكنش نجيب واحد البروجي دوري دو في ديالو 10 ans 10 سنين، ونجيب واحد البروجي مقابل معاه في دوري دو في ديالو 5 سنين، ونقارن بيناتهم في الدوري ديالي دو ريكوبيراسيون دو كابيتال. ما يمكنش. هاد الكريتير كنخدموه في السيليكسيون اونتر دو بروجي اللي عندهم لا دوري دو في ايدونتيك. كتكون عندهم لا دوري دو في بحال سيتادير انا هاد البروجي غيدوز عندي 5 سنين وهاد البروجي غيدوز عندي 5 سنين، يمكن لي نقارن بيناتهم بالديلي دو ريكوبيراسيون دو كابيتال، وغنختار منهم هذاك الديلي دو ريكوبيراسيون اللي عنده اقل ديلي دو ريكوبيراسيون باش نرد فلوسي. هذاك هو البروجي اللي كنختار وكنانفيستي فيه. الوغ هاد لي 4 كريتير كنا ايتودي كنديروهم في ان افونيغ سيغتان. انا متاكد من لي بريفيزيون اللي حاطهم، وعندي معايير في المارشي باللي المارشي راه ستابل وغيكونوا هاد دي بريفيزيون مزيانين، سيتادير افونيغ سيغتان. دابا في الفيديو الجاي غنشوفوا شنو هما لي كريتير ديال الانفستيسمون، شوا دانفستيسمون اللي كنديروهم في ان يونيفير انسيغتان. انا ما متاكدش دونك كندير دوطخ كريتير اللي منهم ليسبيرونس. كناخذوا ليسبيرونس وكناخذوا لا فاريونس دو لافان، ليسبيرونس دو لافان ولا فاريونس دو لافان. هنا